السلام عليكم الاخوان، هذه هي الخدمة ديالنا. احنا درنا الباب، هادو هما les chambres froides négatives تاع stockage. هانتوما ركبنا الباب، ركبنا ليه هاد الباره هادي حيت كتحافظ على الباب باش ما يضربوه بالشاريوات هادو. راه كتشوفوا هنا كملنا الباب وكملنا حتى la chambre. هذا c'est un rideau lanière. هذا ال rideau هذا كيحبس البرد في la chambre باش ما يخرجش لبرا. وها ال chambre اللي صوبنا راه دايرة 45 mètres carrés. هادو هما les panneaux اللي كنديرو، les finitions. هانتوما كتشوفوا le sol، الارض درنا ليه les plaques تاع l'inox، هادو inox كلها. الحيوطه راه كاينين les panneaux هادو، وبين البانوات كاين هاد ال joint هذا، راه كنديرو les joints كلشي. وقولوا لينا اش بان لكم في الخدمة ديالنا. هادي ديال التبريد، هادي كيحطوا فيها كلشي، Intermarché، دانون، الزبده، الفرماج، اي حاجة تحطها حيت كبيرة بزاف. راه كتشوفوا راه حتى البلاصة اخرى اللي شفتوها ليه راه فيها البرد، غير هادي chambre négative والاخرى اللي ليه positive. كاين الفرق بين جوج شومبرات، هادي تحط فيها الحاجة تولي گلاسيا مگلاسيا، الاخرى اللي ليه لا، تحط الحاجة كاين غير شوية تاع البرد ماشي بزاف. يلا قولوا لينا اش بان لكم وشكرا لكم.